12 غير 10 الساعة، en espérant que نلقى بلاصة مليحة في الظل وماشي en face السمش، en espérant تاني يكون climatisé. On va voir. الصباح c'était mieux، هذه تاع العاصمة c'était mieux. الصباح كنا نروحو تاع الصباح خير، mais malheureusement اللي كاتبه لنا الله عز وجل نروحو في هذه الصعيب. نسبيرو نكون نلقاو بلاصة مليحة. هي راه première خلاص، فاهم. هذا وين طلقوا لنا climatiseur، حسب كنا في السخونيه بحالنا. الناس راها هذاك الناس راهم منوفدين، هذوك تاع العراس، هذوك تاع كيسموهم هذو يديروا بهم هكا تاع العراس، تاع الطورو، تاع la corrida، نسيتهم كيسموهم. هذا ال train vrai مدرح تاع 12 ونص غير فوتوه، اقسم بالله تكره حياتك. الاخر تاع 10 الله غالب ما il était plein، واحد راه يبيع في المحاجب حلوين وحارين، فاهم، دار سبيطار. كان اللي راه غادي كان اللي راه غادي واقف حتى الغليزان، خاطش هنا غليزان الشلف وكاع كيحبسوا عين الدفله، فاهم، كيسمسيلت. هو هذا وطا قلنا شوية climatiseur، شوية climatiseur كي داير يا خويا خويا بزاف. نقول لكم تانيك normalement كي تركب في ال wagon كاين premier، شو هذا عرق هذا اللي ديزاد حمام، كي تركب في ال première classe وال deuxième classe كي تخلص normalement تركب première classe، قدام ما تركب في ال train يقولوا لك لا راك نيشان première classe و deuxième classe، ما قالوا لهمش كاع خلوهم ركبوا كاع. ومن بعد طلعوا هذوك les agents قالوا لهم ما عندهاش اللي ما راحش في ال première classe يروح deuxième classe. الشعب قال لهم والله ماني نايض، ما باش ينوضوا له. Alors كي اللي خلص première classe كي اللي خلص deuxième classe c'est la même chose. Donc تاع ال train تاع 12 ونص كي تخلص première classe وتخلص deuxième classe c'est la même chose. Première classe على خاطر climatiseur، هذا مكان ما عندكش chargeur وين تشارجي تليفونك. Heureusement كان عندي داك power bank، فاهم، لعبتك هي شريتها. قتلنا الحموان هذا وين كان غادي يتقلع ال train، هذا وين غادي يتقلع ال train هذاك باش شعلوا لنا ال climatiseur. قلينا يا معاينك والله لا نقلينا. Fauteuil غادي نني حتى العاصمة، وزدت عيطت لمول l'hôtel باش نكونفيرمي، تعرف لي ديزا تانيك. قلت لها c'est bon، قلت لها نوصل بيني بين 6، هيا قال لي OK c'est bon. هيا الحمد لله يا ربي، معليش في خاطرنا كنت خيره فيها خيره، الوحدة غير 20 10 minutes de retard، normalement تقلع 12 ونص، الوحدة غير 20. Bye bye Oran. راها الزوج تاع عشية ورانا في غليزان معايا تبانه ترعف، راك فاهم. مزيان راه كاين شوية climatiseur هذا. نجبد العنب تاعي غير نفوتو غليزان، نجبد العنب تاعي. بصح كريت هذا ال train تاع 12 ونص كان ماشي affaire كاع، هادي conseil فيلم تاع خوف والله لا فيلم تاع خوف. كي نولي باذن الله نولي في الاخر في ديك الجديدة، باش نجي في هذه تاع الاخر هذه القديمة هذه كان ماشي affaire vrai كريت. رانا في الحراش 8 غير 20، بالوحدة غير 20 يا معاينة. Vrai مرض هذا ال train هذا والله العظيم، اقسم بالله كريت تما كرهت وقفت عند الباب هنايا. دار retard vraiment، دار retard بزاف، عنده واحد ال croisement مش عارف وين، عند الدفله ولا مش عارف وين، خميس مليانة. عندنا قريب ساعة يا معانا حنا نقارب والله راها 8 غير 20. معليش انا من الصباح كنت خيره فيها خيره، فاهم. بتنا هنايا، قلت لك بتنا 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 هنا، قلنا نروحوا بزاف كشفنا، والله لا كشفنا يا محاين. واحد الحمار راه في العاصمة عيط لي، لقيت ياسين صاحبي تاع تيبازا، c'est un ancien DZ youtubeur، لقيت له معيط لي، مصيفط لي message parce que راني داير كود في التليفون تاعي. Ça va ياسين غايب يا منا، قال لي راني في العاصمة نتلاقو. Donc راني من قبيله انا وياه في التليفون نهضرو، قلت له كي نوصل نعيط لك. على المسجد الأعظم. حمار راه في الجزائر، وقالوا لي في les commentaires بلي راه الحمار. يا خويا يا خويا شو هذا الحمار؟ كنت في وهران شوية، بلعباس شوية، صار العاصمة راها 50 degrés à l'ombre يا خو. Qu'est-ce qui se passe dans l'espace؟ Chalumeau يا محاينك شو هذا؟ والله راه chalumeau. ريح حامية. مسجد الأعظم. هذه première classe soi-disant، هذه ثاني première classe، première classe تاع كذوب، راك فاهم. ترى راه جاي، attention amiral. شافني على بالك. J'aime bien هادو les tags هادو كي تجي داخل العاصمة. انا je pense رانا في خروبة. شوف هادو les tags هادو، شوف شفتها 8:10، رانا في آغا 8:10. 8:10، 20:10، 20:10. الحمد لله bien arrivé à آغا. أمان يا خويا يا خويا يا خو الحمان يا خو. حلبها. شرب les Africains ترى هذا شد فيه كلشي، والله لا شد فيه كلشي، les Africains خيال كلشي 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 شد فيه. شوف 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 شد فيه كلشي. غادي نتلاقى انا وصاحبي ياسين. Voilà la sortie de آغا. الحمان يا محاينك اول عامل هو كاع ما كانش. نسقسي البجايه les heures تاع les trains تاع بجايه، malgré كنت في بالي غادي نزيد نقعد نهار في العاصمه، parce que là اليوم تما هذا النهار تاع اليوم ما ينعدش، فاهم. سو هنا.